شو في؟ شو هالصوات؟ فيقتوني من النوم، شو صاير معكم؟ تعال شوف ابن عمي كيف كبت اللبن على نانتها، صار قلة ادب هاي بدها تربعي من اول وجديد. تعال شوفها. لا بابا، لا تصدق لهي، لا تصدقها. شايف؟ عم تقول لك هي هي انا اللي بدي اصير مثل امها. شو عم بيصير معكم؟ ما افهم عليكم، ليش عم تقولي لي هي بعدين يا بابا؟ هي بدها تصير مثل امك، شو بك؟ لك يا ابني ما عم افهم ليش هيك بنتك عملت فيني وعبتني لبن. ايه يا ابني اكيد هذا الموضوع وراه قصة، لازم تفهم وتريح بالي يا ابني. ايه بابا، في هذا الموضوع قصة، انا رح فهمك اياه. موضوع شو؟ ليش شو في؟ شو صاير؟ هلا بنعرف شو صاير. احكي لي لشوف يا بابا. خير شوفي ليش هيك عملتي بنانتك؟ ليش؟ يا بابا هي اللي مسميها مرتك حطت شي بالكاسة وانا ما بدي اياها تشربه، لهالشي انا هيك عملت. شو بدي احط بالكاسة يعني؟ شو بدي احط؟ شو بدي احط ابن عمي؟ شو اللي حطيتي بالكاسة؟ ما حطيت لها شيء ابن عمي، هذا لبن. اسمعي كمان، انا حاطط كاميرا صغيرة هون بالزاوية. كاميرا؟ بعرف شو عملت بالكاسة وشو حطيت. هلا ببين معك. ليش وين حاططها انت ابن عمي؟ وين حاطط الكاميرا؟ حاطط كاميرات بكل البيت، وهلا رح نعرف كل شيء. برافو عليك يا ابني، هيك رح تشوف كل شيء بالكاميرا وتريح بالي يا ابني. هلا رح اخلص منك يا حماتي، رح ارتاح منك. رح اخلص منك حماتي. وبعدين هلا بس لتشربي بتسلمي وراح تموتي جهنم. هلا رح اخلص منك. يبين كل شيء يا حقيرة. عم تكذبي على طول، مالك حيطة فيها شيء؟ شو اللي حطيتيه بالكاسة ها؟ شو؟ العمى بضربك، كل هذا بيطلع منك يا خبيثة يا حرباية؟ شفت ليش هيك انا عملت يا بابا؟ بعترف ابن عمي انا غلطانة، ان شاء الله سامحني ما بقى اعيدها والله. ما بقى تعيديها ما هيك؟ انا الشغلة الوحيدة اللي بدي اعملها معك كويسة وانت ما بتستاهليها، انه قلعك من البيت بس. يلا وليك، بتضبي اغراضك وتنقلي من هون وليك. يلا انت طالق، يلا انقلعي.